السلام عليكم متابعيني الاعزاء، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. اليوم في هذا الفيديو غادي نصوره في داري. راني خرجت من الخدمه وراني في داري دروك، راه العشيه. ما عليكم عارفين راه الحجر، مازال الحجر على 5 يبدا عفوا في مدينه سيدي بن-العباس. لها راني في داري، خدمت صباحي، خممت قلت ندير فيديو للمتابعين الاعزاء. عندكم الزنقه راها خاويه تصفر، والباز مساكين يتضايقوا وكل شيء. الله يبعد علينا هذا المرض، نولوا لحياتنا اليوميه اللي كانت ان شاء الله يا ربي. ها هي طريق وهران، طريق وهران من جهه الصاني باك، مدينه سيدي بن-العباس خاويه. والموضوع اللي خممت فيه اليوم هو مراحل البناء من الالف الى الياء. هذه بالنسبه للمبتدئين اللي ما يعرفوش ولا ما عندهمش فكره على مراحل البناء من الالف الى الياء. كما قلت لكم اروحوا معايا نشوفوا لي بلان. ولبناء مسكن فردي، ولا ما كاش ايكيبمون عند اونتربريز ولا اونتربريز دي طرافو اللي يليق. الحاجه الاولى اللي نخدموها يليق لنا لي بلون يخدمهم بيرو دوتود اللي يكونوا ابروفي باش منهم يديروا لنا بيرمي دو كونستركسيون، اي رخصه البناء. بيرمي دو كونستروير هو رخصه البناء، وهذه رخصه البناء تمدها لنا ولا تمدها لا بي سي اللي يدير دوموند، وما تمدهاش غير هكا، اللي تكون كاع جميع الشروط متوفره. كاش نهار نديرو فيديو على شروط تاع بيرمي ترانسكوير. الوغ الخطوه الاولى في البناء هي القاعده الاساسيه اللي هي الفونداسيون. في الفونداسيون في هذا التيران، اللي راني هذا البلان اللي راني نوريكم فيه هذا اللو تاع ها هو هنا بلان سيتياسيون ولا بلان دو ماس. هذا هو اللو R+1 فيه 117 متر كاري، 117 متر مربع من نجار R+0 وهذه طريق، وهذه هي هذا هو المسكن اللي غادي نوريكم البلان تاعه. الوغ قلنا نبداو بالبلان فونداسيون. هذا البلان هذا الارض فيها 117 متر مربع، فيها 9 متر على 13 متر طول. كما قلت لكم الفونداسيون هي الاولى. الفونداسيون شنو فيها؟ الحاجه الاولى اللي نديرو تيراسمون، بعد لي فوي نحفروا الحفير في اون بوي بور لي سيميل ولي فوي اون ريغول بور لي لونغرين. كما هذا بين لو صغير في لي سيميل رانا دايرينهم 1 متر على 1 متر. هذا مكان من مورا التيراسمون نديرو بيطون دو بروبروتي pour les semelles ou les longrines. هذا البيطون دو بروبروتي يجي ليبيسور تاعه صغير 0.10 ولا 0.05. من مورا البيطون دو بروبروتي نحطو الشبكه تاعنا تاع لا سيميل وتاع لي لونغرين كذلك فراياج، باش نديرو البيطون اغمي بور سيميل و لي لونغرين. كي نكملو المرحله تاع البيطون اغمي بور سيميل لي لونغرين نديرو لي ريسوناج اون بير سيش. هذا الفيد اللي راه هنا نعمروه بلي ريسوناج بالحجره. هذا الفيد ومن بعد فوق لي ريسوناج عندنا لا دال فلوطونت نعمروها كاع كيما حنا بالعاميه تاعنا نقولوا الفورما بلاتفورم. كذلك في البلان فونداسيون نشوفوا كذلك لي روغار، نديرو تيراسمون تاع لي روغار تاعنا لاسينيسمون انتيريور. ها هما لي روغار باغ اكزومبل هنا الكور، ها هو روغار هنا رايح، لا بلوطو ها هو الكور ها هو هنا رايح منا في لا كويزين. بعد لا كويزين يقيس هنا في هنايا فيسي بلس سال دو بان، بعد راه رايح هاك ومن بعد يجي خارج فيغ ليكستيريور. كي نكملوا من الانفراستركتور فونداسيون نروحوا لا سوبر ستركتور. باغ اكزومبل هنا عندنا بلان ار دي سي، نبدو بلي بوطو هما الاولى، نخدموا لي بوطو تاعنا، بعد نديروا لونطوراج اكستيريور اون بريك. هاد الحيطان اكستيريور بالبريك، بريك تاع 30 خاطر راهم على في الاكستيريور. بلان ار دي سي هذا هو.
بعد مورا لي بوطو، مورا كذلك لي مور، نديرو البلونشي كوركرو بلوغدي. ومن بعد لا دال دو كومبريسيون، لا دال هنا عندنا 16 بلس 4 ولا 20 بلس 5. من مورا البلونشي باغ اكزومبل هذا البلان فيه بروميير ايطاج. من مورا البلونشي نديرو لي مور دو سيباراسيون، لي مور انتيريور. لي مور انتيريور ملاحظه يجو بالبريك تاع 10. لي مور انتيريور. كذلك هنا عندنا نشوفوا لي زيسكاليي اون بيتو ارمي، هادو لي مور انتيريور دو سيباراسيون. مهم هادو هما. هنا هذا البلان ها هي اونطري، لونطري برينسيبال ها هي، تلقى جاردان، غاراج، لونطري تاع اللوجمون تاع المسكن. هنا سيجور، اول، في سي. هنا هذا من الاول تخرج لاكور، منا لا كويزين. هذه بالنسبه اللي عندهم لوطيرا باغي يبنوا. هذا هو تصميم مليح. الارض فيها 9 متر على 13 متر اللي هي 117 متر كاري. هذه ملاحظه اللي يبغي يبني كاش مسكن ولا هي تصميم مليح. هذه بروميير ايطاج. بروميير ايطاج راه داير مولاها، راه داير هنا كي تخرج منها بلي زيسكاليي طلع بروميير ايطاج. ها هو بروميير ايطاج. هنا راه داير سيجور، تجي منها سيجور، شومبر 1، شومبر 2، سال دو بان، في سي. هنا راه داير بلاكار في هذه لا شومبر. وهذه فونيتر فيد سور كور، هذه فونيتر راح تطل في لاكور. بلان تيراس كذلك، بلان دو تيراس. توجور نخرجوا من لاكاج ديسكالي هذه نخرجوا لا تيراس ها هي مليحه. والفاصاد تاع هذا المسكن هي مليحه كذلك. هي لونطري تاع الجاردان، هذه لا فونيتر تاع السيجور، هذه لا فونيتر تاع الشومبر دو اللي قلنا عليها، وهذه لي فونيتر تاع الصاله، وهذه لا كوب. اذا متابعيني الاعزاء، هذه هي مراحل البناء. بديناها من الانفراستركتور سوبر ستركتور حتى البلان تيراس. المهم هذه بالنسبه للمبتدئين اللي ما يعرفوش، ماذا بينا يتعلموا من عندنا، واللي ما فهمش مرحبا بكم في لي كومونتير. اذا متابعيني الاعزاء، صدقوني درت مجهودي في هذا الفيديو باش الشرح يكون مبسط بالنسبه للمبتدئين اللي داخلين في هذا المجال تاع مجال البناء والاشغال العموميه. هذا فيديو مبسط، شرح بسيط سهل اللي زعما اللي ما عندهش فكره على مراحل البناء. وان شاء الله في الفيديوهات المقبله ندخلوا في المفيد. ما تنسوش غير كاش ملاحظات ولا اسئله مرحبا بكم في لي كومونتير. اذا ما تنسوش لايك والاشتراك، ومع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله. باي.